السلام عليكم اخوت. دونك نكملو كوريكسيون. بقينا هنايا ندوزو دابا البارتي 3، ناتاكيو لا سيتواسيون ديفالياسيون نيميرو 2 étude dynamique ونشوفو الفاليداسيون ديال شوا دي موتور électrique من بعد ندوزو للطورسيون. دونك la tâche de 1 étude dynamique et détermination de quelques caractéristiques géométriques du pignon 41. قالوا لنا en utilisant les données ديال document rule source 15 ou 16 sur 17 déterminer les forces tangentielles Ft appliquées par la crémaillère sur le pignon 41. Donc pour ce faire باش نحسبوا هادشي قال لك écrire l'équation vectorielle de l'équilibre dynamique appliquée à l'ensemble mobile de masse M pendant son mouvement horizontal. Donc عطاونا في الدوكيمون ressource يعني لو كور هو هذا و لي زيفور اللي مابليكين عليه. داكوغ. دونك شنو مطلوب منا؟ يعني نكتبوا ليكواسيون فيكتوريال ديال ليكيليبر ديناميك. شنو هي هذه هي البرينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك. دونك هاد لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك غادي نابليكيوه على لونسومبل موبيل اللي لا ماس ديالو ام. هو هذا لونسومبل موبيل اللي لا ماس ديالو ام محدو كيتحرك. دونك عطاونا في الدوكيمون ريسورس هاد لي دوني هادو. دونك لا ماس توتال، لاكسيليراسيون ماكسيمال، وعطاونا في لاباج اللي من بعد هاد لي دوني تا هما الكوفيسيون دو فروتمون، وعطاونا هنايا كما كتلاحظوا لي زيفور. ها لي فور اف تي، لي فور ار اكس، لي فور ار زد. داكوغ. وهاد لي زيفور اللي عاطينا هنا هما ممثلينهم هنايا. شحال كاين عندي اف 4؟ عندي 4 ديال لي زيفور. دونك le principe fondamental de la dynamique شنو هو le PFD ولا l'équation vectorielle de l'équilibre dynamique شنو هي la somme des forces extérieures على هاد l'ensemble اللي ايزوليتي كيساوي la masse fois l'accélération. داكوغ. شحال من فورس اكستيريور عندنا 4 ديال لي فورس اكستيريور. دونك غادي نكتبوا هاد لي فورس اكستيريور شكون هما الاف تي وهي هادي، الار اكس هي هادي، الار زد هي هادي اللي الخضراء اللي طالعه للفوق، والبوا هي ام جي. هادشي كيساوي لنا لا ماس فوا لاكسيليراسيون. دونك صافي انا جاوبت على السؤال. هادشي هادي هي ليكواسيون فيكتوريال دو ليكيليبر ديناميك اللي مابليكي على هاد الاخر. هي البي اف دي مابليكي على هاد لونسومبل موبيل ديال لا ماس ديالو ام. ندوز ليكواسيون سويفونت. ندوز للكيسيون سويفونت. كيسيون بي قالك projeter l'équation vectorielle de l'équilibre dynamique sur l'axe X et déduire l'expression latérale de l'effort tangentiel Ft. Donc, هاد l'équation اللي كتبتي قال لك دير لها البروجيكسيون على X وجبدنا شحال كيساوي Ft. دونك توجور هادي هي الشيما اللي عطاونا. هادو هما لي دوني اللي عندنا. دابخي لا كيسيون بريسيدونت لقينا بان هادي هي l'équation vectorielle. منين ابليكينا البي اف دي على هاد لونسومبل لقينا هادشي. دونك غادي نديرو البروجيكسيون سور لاكس اكس. شنو هما لي زيفور اللي عندنا سويفون لاكس اكس؟ عندنا الار اكس اللي كاين عكس اتجاه اكس. دونك فاش غادي نديرو البروجيكسيون غيكون عنده الموان. وعندنا اف تي اللي غادي في ليسونس ديال اكس. دونك فاش ندير ليه البروجيكسيون غادي يكون بالبلوس. هادو اللي جايين عموديين على اكس ملي كندير لهم البروجيكسيون كيطيروا كيمشيو. دونك غادي تبقى لينا اف تي موان ار اكس كيساوي الام فوا لاكسيليراسيون. بيان سور هذا كيتحرك في هذا لو سونس هذا. دونك عنده واحد لاكسيليراسيون. داكور. واحد لاكسيليراسيون غاما. ها هي. وراه عطاونا واحد المعلومه عليها. قال لك لاكسيليراسيون ماكسيمال سويفون لاكس اكس هي غاما كتساوي 0.7 متر بار سكوند كاري. داكور. دونك كاينه واحد لاكسيليراسيون ماكس اللي نقدروا نوصلوا ليها هي هاد لا فالور. صافي. دونك دابا قال لك ديدوير ليكسبرسيون لاتيرال اف تي. حنا دابا درنا البروجيكسيون. دابا قال لك ديدوير شحال كيساوي اف تي. دونك خصنا نحسبوا شحال كيساوي اف تي. باش نحسبوا شحال كيساوي اف تي خصنا نعوضوا ار اكس بالقيمه ديالها ونحسبوا. دونك ار اكس شنو هي ام جي اف وغادي نجيبوها لهاد الجهه هادي. داكور. دونك غتعطينا ام جي اف بلس ام فوا غاما. غادي نعملو بام غتبقى لنا ام فوا جي اف بلس غاما. دونك ها لا ماس ها هما الاخر. ولكن دابا هنايا ما قالناش ديروا الحساب. الا قال لك دير الحساب غادي نحسبوا داكشي. سينون دابا قال لك عطيني غير ليكسبرسيون لاتيرال يعني غير التعبير الحرفي. داكور. دونك غادي نعطيهم ليكسبرسيون لاتيرال وندوزو لا كيسيون سويفونت. قال لك en se référant au diagramme de modélisation de la vitesse de l'ensemble mobile
compléter le tableau ci-dessous en donnant l'expression latérale et en effectuant les applications numériques. Donc هذا هو le diagramme ديال الفيتاس. دونك كما كتلاحظوا عندنا ثلاثه ديال لي فاز، عندنا الفاز 1 الفاز 01 الفاز 1 2 الفاز 2 3. داكوغ. دونك شنو معناتها هادي؟ معناتها ان كاين واحد الفاز 01 شنو كيوقع فيها، يعني كتكون لا فيتاس نول وكتوصل لواحد لا فالور ماكسيمال. داكوغ. دونك هنا عندنا واحد لاكسيليراسيون، عندنا هنايا واحد غاما بوزيتيف. من بعد عندنا واحد لا فيتاس كونستانت. شنو معنى لا فيتاس كونستانت؟ يعني ان المشتقه ديالها كتساوي زيرو. شنو هي المشتقه ديالها؟ هي لاكسيليراسيون. دونك لاكسيليراسيون في هاد لا فاز ديكال زيرو حيتاش لا فيتاس كونستانت. من بعد عندنا واحد ديسيليراسيون، يعني كنقصوا لا فيتاس كتكون ماكس وكنمشيو للزيرو. دونك التسارع كيكون نيجاتيف حيتاش ملي كديري شي حاجه تناقصيه راه كتكون نيجاتيف، الاشاره ديالها نيجاتيف. دونك هداكشي اللي غادي نديرو دابا هنايا. عندنا اكسيليراسيون غاما عطاونا كتساوي 0.7 شي حاجه بوزيتيف، بيان سور خص تكون شي حاجه بوزيتيف. ليكسبرسيون ليترال لقيناها في الكيسيون بي، دونك غادي نعوضو به ديريكتومون. الام فوا جي اف بلس غاما. ها هي جي، ها هي الاف 0.18 و غاما ها هي 0.7. لا ماس 1000 كيلوغرام. دونك غادي نعوض 1000 فوا 10 فوا 0.18 زائد 0.7. غادي نحسب، غادي نلقى اف تي كيساوي 2500 نيوتن. دابا لا فيتاس كونستانت شنو قلنا الا كانت لا فيتاس كونستانت لاكسيليراسيون كتساوي زيرو. دونك لاكسيليراسيون كتساوي زيرو وليكسبرسيون لاتيرال هو هذا. دونك غادي نعوض هاد غاما غنعوضها بزيرو. دونك هي 1000 فوا 10 فوا 0 زائد زيرو. دونك فاش غادي نحسب غادي نلقى 1800 نيوتن. غادي ندوز دابا للديسيليراسيون. ها هي لاكسيليراسيون كما قلنا كيكون نيجاتيف حيتاش حنا كنقصوا من السرعه. دونك كيساوي ناقص 0.7 متر بار سكوند كاري. غادي نعوضو به، عندنا ليكسبرسيون ليترال هو هذا ونعوضو 10 فوا 0.18 ناقص 0.7 غادي تعطينا ليفور اف تي كيساوي 1100 نيوتن. فوالا نكون هكا جاوبنا على هاد لا كيسيون. ناخدو اون بيتيت بوز ونكملو. دونك نكملو. بقينا هنايا ندوزو دابا لا دوزيام بارتي لا طاش 2.1 étude dynamique toujours في toujours la même tâche. Donc غادي ندوزو la question D. قال لك calculer à deux chiffres après la virgule à partir de l'expression m. ها هو l'expression supérieure ou égale كذا كذا. donc le module minimal m mini en millimètres de la denture droite 41. donc en prenant ft كيساوي 2551. حنا شحال لقينا قبيله؟ لقينا اذا كانت لاكسيليراسيون كتساوي 0.7 لقينا كتساوي 2500. دونك اوني بروش من هاد لا فالور. دونك داك الحساب اللي درناه راه يعني غادي نكون متاكد انه صحيح. الكا كتساوي 10، الار بي كتساوي 165 نيوتن بار مليمتر كاري. دونك شنو مطلوب مني؟ نحسب ام ميني. شنو هو الام ميني؟ الام خصو يكون سوبيريور لواحد ام ميني. دونك هذه هي ام ميني اللي مطلوبه مني. غادي نعوض ونرد بالي لي زونيتي. داكوغ. الام ميني اللي باغينا اون مليمتر. دونك هذاك الشيء اللي بالمليمتر نخليه بالمليمتر، وشي حاجه اخرى خصني نحولها. دابا قلنا بان هذه هي الام ميني. دونك الام خصها تكون سوبيريور ل 2.34 2551 بالنيوتن الكا سون زونيتي، وهذه خليتها بالمليمتر. علاش؟ حيتاش هذه عندي بالنيوتن، هاد الاف تي عندي بالنيوتن، هادي عندي نيوتن بار مليمتر كاري. دونك شنو يوقع؟ غادي يمشي ليا النيوتن مع النيوتن، والمليمتر كاري اللي عندي هنا لتحت غتطلع للفوق. ملي غتطلع للفوق ومع الراسين غادي تولي مليمتر. دونك غادي نلقى الام ميني اون مليمتر. غادي نحسب نلقى 2.9095. قال لي دو شيفر ابخي لا فيرغول. دونك خصني نقول غير 2.9. دونك هنا كاين ايرور 2.9. دونك ام ميني هي هادي 2.90 مليمتر. D'accord. En 12 question بعد قال لك calculer le diamètre primitif D du pignon 41 si ses fréquences de rotation n est égale à 159 tours par minute pour déplacer l'ensemble mobile horizontalement suivant l'axe X à une vitesse V كتساوي. دونك إلا شفتي الكور ديال الكريمايير لو سيستيم بينيون كريمايير، هذه علاقة معروفة. يعني إلا كانت البينيون كدور ليا
بواحد لا فيتاس دو روتاسيون ان، عندي واحد العلاقه اللي كنقدر نجبد بها لا فيتاس دو ديبلاسمون ديال الكريمايير. دونك هادي راه سي لا فيتاس الكريمايير، حيتاش الكريمايير هو يعني لونسومبل موبيل اللي كيتحرك اوريزونتال. داكوغ. دونك شنو هي العلاقه؟ هي في كتساوي ار اوميغا، ياك؟ دونك كما كنت كنقول هذا هو لو سيستيم بينيون 41 هي الكريمايير. عندنا في كتساوي ار بريميتيف ديال 41 فوا اوميغا. هو شنو طالب مني؟ طالب مني لو ديامتر بريميتيف. دونك الا جبت لو رايون بريميتيف نقدر نجبد لو ديامتر بريميتيف، دا كيساوي جوج فوا لو رايون. دونك غادي نعوض لو رايون بريميتيف 41 هو دي سور 2، وغادي نجبد داش كيساوي 2 فوا لا فيتاس de déplacement linéaire sur la vitesse angulaire. دونك غادي نعوض ما عنديش اوميغا، دونك خصني نحسبها. اوميغا هي 2 بي ان سور 60، ان ها هي. دونك غادي نعوض اوميغا هنايا. دونك دا كيساوي 2 فوا في اوميغا عوضتها بلا فالور ديالها. شحال غادي تعطيني؟ غتمشي ليا هاد الجوج مع هاد الجوج و 60 غتطلع للفوق. داكوغ. دونك هي 60 فوا لا فيتاس سور بي ان. غادي ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي. لا فيتاس عطاوها ليا بالمتر بار سكوند مزيانه، وهادي خلاص تور بار مينوت، حيتاش هادي راها كتعطيني راديون بار سكوند. دونك ما خصني نحول ما والو. دونك غادي نحط 159 حتى الكيلو كما هي. غادي تعطيني بان لو ديامتر كيساوي 0.084. دونك انايا طالبين مني لو ديامتر نحسبو اون مليمتر. شنو غادي ندير؟ غادي نضرب هاد الشي في 10 أس 3 وغادي يعطيني لو ديامتر اون مليمتر. غادي تعطيني لو ديامتر كيساوي 84 مليمتر. دونك فوالا انا جبت لو ديامتر انطلاقا من هاد العلاقه في كتساوي ار اوميغا. ندوز دابا لا كيسيون سويفونت. Donc la question F, compléter sans tenir compte des valeurs entrevues auparavant le tableau des caractéristiques ديال 41 بينيون 41. Donc عطيني l'expression latérale ou l'application numérique. Donc قال لك sans tenir des valeurs trouvées auparavant، يعني بلا ما تديها على لي فالور. ولكن حنا شنو لقينا؟ 2.9 في الموديل. دونك حنا لقينا واحد لا فالور قريبه، يعني لقينا قريبه ل 3 ملم. دونك داك الحساب اللي درنا راه صحيح. لو ديامتر بريميتيف اللي لقينا 84 ملم. دونك هنايا كنتاكدوا بان داك الحساب راه صحيح. علاش قال لك سون تونير؟ يعني تقدر تكون غلطتي ولا شي حاجه. دونك قال لك ما تخدمش بداك الشيء اللي ديجا خدمتي به، خدم ليا دابا بهادو ها هما صافي. دونك شنو تطلب مني؟ كيقول لي ليكسبرسيون لاتيرال، يعني نعطيه التعبير الحرفي، من بعد نعطيه لابليكاسيون نيميريك. هذا الكور ديال لي زونغروناج، هادو ما خصني نبقى عاقل على هاد لي فالور. لو ديامتر دو تيت اش كيساوي؟ هو لو ديامتر بريميتيف بلس، ها هو عندي هنايا ديامتر دو تيت، هو هذا الطابلو هذا خصكم تكونوا عاقلين عليه. لو ديامتر دو تيت كيساوي لو ديامتر بريميتيف بلس 2 فوا لو مودول. لو ديامتر دو بيي كيساوي لو ديامتر بريميتيف موان 2.5 فوا لو مودول. داكوغ. خلاص لارجور ها هي عطيها لي هنايا شحال كتساوي كا، واحد الكوفيسيون كا، ها هو عطاني الكوفيسيون كا قال لي كيساوي 10 فوا لو مودول. دونك غادي نابليكي هادشي بكل بساطه. دي ا هو دي بلس 2 دونك 84 نزيد عليها 6 هي 90. دي موان 2.5 فوا ام، 84 ونقص منها 2.5 في 3 دونك تعطيني 76.5 ملم. بيان سور الكا ام يعني 10 غادي نضربها في 3 تعطيني لا لارجور، العرض ديال السنه هو 30 ملم. دونك راه ديجا شفنا هادشي في الكور ديال لي زونغروناج. جو باس الكيسيون سويفونت. دابا دخلنا في لاطاش 2 validation du choix du moteur de translation suivant l'axe X du bloc X. Calculer la puissance utile PU capable de déplacer l'ensemble mobile suivant l'axe X. Donc ها هو كيقول لي سير للدوكيمون ريسورس 16 على 17. هادشي اللي عندي في الدوكيمون ريسورس 16 على 17. دونك شنو تيبان لي انا هنايا؟ تيبان لي عندي دي غروندور، عندي واحد لي كاركتيرستيك. عندي هنايا البيسانس، عندي هنايا لا فيتاس، عندي هنايا ليفور. دونك في هاد اكسيون ديبلاسي لونسومبل موبيل سويفون اكس شنو عطيني؟ عطيني ليفور
وعطيني لا فيتاس و تيقول لي calcule la puissance اللي capable de déplacer l'ensemble mobile suivant l'axe x. دونك هي هادي تيطلب مني بي يو. حنا عارفين بان لا puissance الا كانت عندنا ترانسلاسيون كتساوي لي فور فوا لا فيتاس. دونك غادي نقول انا بار ديفينيسيون puissance هي لي فور فوا لا فيتاس. ديجا عطيني لي فور وعطيني الفيتاس، يسوفي انني نابليكي هاد الاخر. دونك لا بيسونس اوتيل اللي طالب مني هي لي فور اف تي اللي عطيني فوا لا فيتاس ماكس اللي عطيني. دونك رد بالي لي زينيتي، هادي عطيني بالنيوتن وهادي عطيني بالمتر سكوند. دونك كلشي عندي في سيستيم انترناسيونال ديال لي زينيتي. دونك خاصني غير نحسب، غادي نحسبو غنلقاو لا بيسونس اوتيل هي 1785.7 واط. دونك ها هي قال لي ان واط. اتونسيون كون كان طلب مني بالكيلو واط غادي نحولها للكيلو واط. دابا هو طلب مني ان واط دونك غادي نخليها عليه هكاك 1785.7 واط. Je passe la question suivante. قال لك déterminer le rapport de réduction K qui est égal à N29 sur N18 du réducteur de vitesse et en déduire la fréquence de rotation N18 en tours par minute. المهم دابا حنايا نشوفو بعدا هذا prendre 4 chiffres après la virgule. واخا دونك غادي نرجع من الاحسن هنايا نرجع للشيما سينيماتيك. كيبان لي يعني داكشي اللي طالب مني. شنو طالب مني؟ طالب مني الكا رابور دو ريدكسيون ديال ديال واحد ريدكتور دو فيتاس كاين ما بين ياش كاين ما بين يعني السورسي ديالو هو 29 و لونطري ديالو هو 18. دونك ها هو 29 هذه هي السورسي ديال الريدكتور وها هو 18 هذه هي لونطري ديال الريدكتور. الا عقلتو فاش شفنا الشيما سينيماتيك مينيمال فاش يعني درنا هاد لي ليزون هادو كنا انطلقنا من الموتور وبقينا غاديين حتى وصلنا لهاد النيفو هذا. داكوغ دونك شنو هما لي زونغوناج اللي داز اترافير يعني اترافير ليهم باش وصل لهاد 29. 18 غادي يدوز ليا اترافير ل 21 و 11. دونك ها هو ليطاج الاول. من بعد ما يدوز ل 11 ها هو هاد لاكس هذا غيدور 7 لاصق معاه هاد 4. دونك 4 غادي يدور معاه 3. دونك داز ليا اترافير ل 21 و 11 و 4 و 3 صافي وصل ل 29. دونك غادي نحسب. غادي نقول اسيدي بان الكا اللي هو الكا ديال الريدكتور هو الان 29 على ان 18. دونك قال لي بان الان 40 كتساوي الان 29. غادي نعوضها الان 18 هي الان 40 على الكا. دونك هادي درتها غير حيت غادي نحتاجوها من بعد. دابا لو رابور دو ريدكسيون ديال هذا الريدكتور بار ديفينيسيون هو البرودوي ديال زد مينونت على البرودوي ديال زد مينون على زد موني. دونك شنو كندير؟ كنحط كا وكنقول بانه كيساوي ليا زد دونطري على زد سورسي. داكوغ هذا هو المونونت وهذا هو الموني. يعني هذا كيجيب لي الموفمون كيعطيها لهذا. دونك هذاك اللي كيجيب كنديروه الفوق هو زد 21 وهذاك اللي كياخذ الموفمون 11 كنديروه من التحت. داكوغ دونك غادي نزيد من بعد. دونك من بعد غادي يولي عندي هذا الربعة هو اللي كيجيب الموفمون وكيعطيها للثلاثة. دونك غادي ندير زد 4 على زد 3. دونك زد 4 على زد 3. داكوغ دونك توجور كنتعامل بحال هكا. هذا اللي كيجيب الموفمون هو اللي كيكون الفوق، هذاك اللي كياخذ الموفمون هو اللي كيكون لتحت في كل ايطاج. داكوغ ها ليطاج الاول وهذا ليطاج الثاني. دونك ها هما عندنا لي زد. عندنا زد 21 كيساوي 24، زد 4 هو 56، زد 11 103، زد 3 119. دونك جو رومبلاس كا كيساوي 24 فوا 56 سور 103 فوا 119. غادي نلقى بان الكا قال لي بروند 4 chiffres après la virgule. دونك غنلقى بان الكا كيساوي 0,1096. دابا غادي نرجعو لهادشي اللي كنا قلنا قبيله. قلنا بان لو رابور دو ريدكسيون شنو هو عطاها لي الان 29 على الان 18 وقال لي لو sachant que الان 29 كتساوي الان 40 كتساوي 159. داكوغ دونك ما درت والو غير عوضت هاد الان 40 عوضت هاد الان 29 عوضتها بان 40 ياك. وشنو درت؟ عوضت طلعت الان 18 وهبطت الكا. دونك الان 18 عندي كتساوي الان 40 اللي هي 159 مقسومه على كا. دونك ديجا لقينا الكا الان 40 هي 159. غادي ندير لابليكاسيون نيميريك هي 159 مقسومه على 0.1096 غتعطيني الان 18 هنايا باردون ان 18 يعني لا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور
كتساوي 1450.7292 تور بار مينوت. بيان سور هادي سي الان 18 ماشي الان 19. دونك هي لا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور، حيتاش هذا هو لاربر موتور. Donc je passe la question suivante. Calculer le rendement global NG et en déduire la puissance mécanique PM en kW du moteur électrique de translation suivant X. خاصني دابا ملي كيقول لي لي روندمون ولا زاد ولا شي حاجه راه كنستعن بهذا الطابلو هذا كينفعني بزاف. دونك كيعطيني واحد النظره من الفوق على اشنو خاصني نحسب. دونك calculer le rendement global. دونك le rendement global ديالاش بيان سور ما عنديش هنايا روندمون، هنايا عندي ان روندمون، هنا عندي ان روندمون، هنا عندي ان روندمون، وهنايا عندي لو موتور. دونك وشنو تيطلب مني؟ اون ديدوير لا بويسونس ميكانيك بي ام دو موتور الكتريك. دونك هاد بي ام عندنا ما معروفاش هاد بي ام. شنو ديجا حسبت بي يو. دونك علاش قال لي نحسب لو روندمون جلوبال؟ باش انني ندير لو روندمون جلوبال كيساوي ليا لا بويسونس دو سورسي بي يو مقسوم على بي ام، وديك الساعه نجبد بي ام شحال كتساوي بيسكو عندي بي يو وعندي لو روندمون جلوبال. داكوغ. دونك هادشي علاش طرح ليا هاد السؤال وعطاني هاد الشيما هذا هو. دونك نبداو اولا بالروندمون جلوبال. الروندمون جلوبال شنو هو؟ الا كان عندي هاد السيستيم وهاد السيستيم وهاد السيستيم ولا بليزيور سيستيم كندير البرودوي. داكوغ. دونك بويسكو عندي ثلاثه ديال لي روندمون غادي ندير لي برودوي ديالهم. لو روندمون جلوبال هو لو روندمون ديال 1 فوا 2 فوا 3. غادي ندير لابليكاسيون نيميريك هو 0.818 مضروبه في 1 مضروبه في 1. دونك لو روندمون جلوبال هو 0.812 اللي هي 81.2%. الا كنت غادي نحسب خصني نستعمل هادي. داكوغ. دونك هنا لقيت لو روندمون. دابا غادي ندوز ونجبد البي ام انطلاقا من روندمون جلوبال اي لا بويسونس ايتيل. دونك لو روندمون جلوبال بار ديفينيسيون هي لا بويسونس دو سورسي sur la puissance d'entrée. شنو هي لا بويسونس دو سورسي؟ هي لا بويسونس ايتيل اللي عندي هنايا. لا بويسونس دونطري هي البويسونس ديال الموتور اللي كنعطيها لهاد لو سيستيم اللي حسبت لو روندمون جلوبال ديالو. داكوغ. دونك انايا شنو باغي نحسب؟ باغي نحسب بي ام. دونك غادي نجيب بي ام لهنا ونهبط لو روندمون. دونك بي ام ايكال لا بويسونس ايتيل اللي ديجا حسبت سور لو روندمون. غادي ندير لابليكاسيون. ديجا لقينا بي يو هي 1785.7 لا ديفيز با لو روندمون جلوبال ها هو فين حسبتو. غادي نلقى بان بي ام كتساوي 2199.1379 واط. دونك قال لي خذ 4 ديال لي شيفر، كناخذ 4 ديال لي شيفر. دابا لا بي ام باش بغاها اون كيلو وات ما بغاهاش اون واط. دونك باش ندوز من الواط للكيلو وات خاصني نضرب في 10 أس ناقص 3. دونك غادي نديبلاسي الفاصله بحال هكذا 4 ديال 3 ديال الارقام غتجيني بي ام كتساوي 2.1991 كيلو وات. فوالا. دونك هذه هي لا بويسونس ميكانيك اللي طالب مني. جو باس لا كيسيون سويفونت. قال لك choisir en se référant au document ressources le type du moteur qui convient. Donc voilà, عطيني هنايا في الدوكيمون ريسورس طابلو pour le choix du moteur électrique de translation suivant X. دونك شنو عطيني لا بويسونس، عطيني لا فريكونس، لو كوبل ما حسبناش، ولكن عندنا لا بويسونس وعندنا الفريكونس دو روتاسيون. الفريكونس دو روتاسيون راح نحسبناها في داك الكاستيون اللي فيها الكا لو رابور دو ريدكسيون. داكوغ. لا بويسونس يلا حسبناها. دونك غادي نختازلو. دونك هنايا فين عطاني نجاوب دابخي لا كاستيون سي اللي يلا حسبنا لقينا بي ام كيساوي 2.1991 كيلو وات. دابخي لا كاستيون بي لقينا بان ان 18 اللي هي ان موتور كتساوي 1450.7299. دونك انايا غنشوف هذا الاول لا بويسونس 0.75 ما صالحاش. حنايا خاصنا بويسونس كبر من 0.75. 1.8 حتى هو صغير على ديك لا بويسونس اللي حسبنا. دونك 2.2 هادي كبر من 2.1991. دونك هادي مزيانه كوتي بويسونس. غنشوف دابا لا فريكونس دو روتاسيون كيدور ب 1457 تور بار مينوت. دونك اكثر من ديك لا فيتاس اللي حسبنا حنايا. دونك هاد لو موتور مزيان. دونك فوالا هذا مزيان. يجي شي واحد يقول لي لا راه خصنا ناخذوا هذا ديال 4 راه حتى هو كبير على 2.1991 راه غادي نكونوا مرتاحين وكذا، راه حتى هو فيه 1462 كبر من 1000. لا ما كيقبلوش هذا السؤال هذا الجواب هذا. علاش؟ حيت هو سي فري راه غادي
يقدر انه يعطينا ديك لا بويسونس اللي باغيين، ولكن ما كيكونش ايكونوميك. يعني هذا كنضيعوا فيه الفلوس. مثلا هذا غيكون داير بشي 2 المليون، وهذا داير مثلا ب 6000 درهم. دونك انت غادي تكون مشيتي ضيعتي بزاف د الفلوس، الوغ كو تقدر يعني تخدم غير هذا كافي باش انه يدور ليا هذاك، يعني يحرك ليا داك لو ترونسبور سويفون اكس. دونك حتى لو كوتي فينونسي كيدخل هنايا. داكوغ. دونك فوالا شنو غادي ندير دابا؟ خصني نكتب تيب دو موتور. ها هو تيب دو موتور اف ال اس بي اكس 1000 ال كا 100 ال كا. دونك ولا بويسونس هي 2.2، فريكونس دوطاسيون 1457، لو كوبل هو هذا 14.41 نيوتن متر. داكوغ. دونك هنا لقيت لو موتور اللي صالح ليا باش يديبلاسي ليا لو ترونسبور سويفون اكس. دونك نحبسو حد هنايا باش ما نطولوش في الفيديو.